بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم، عيدكم مبروك وكل عام وأنتم بخير. الحلقة اليوم حول الخطاب الأخير، خطاب تهنئة العيد الرئيس قيس سعيد، والصراع العلني الذي أصبح الآن بين رئاستين، رئيس البرلمان راشد الغنوشي ورئيس الجمهورية قيس سعيد. في خطابه قيس سعيد ممكن حاجتين نشدوه. الحاجة الأولى هي لا مجال للفوضى، نترجموها في لغة العلوم السياسية بمعنى لا لإسقاط البرلمان بالمظاهرات، لأن البعض ينادي بحل البرلمان عن طريق اعتصام ومظاهرات. اثنين، هو توجيه انذار واضح المعالم لراشد الغنوشي حينما قال للدولة التونسية رئيس واحد للداخل وللخارج. للداخل وللخارج، هذه طبعا رسالة واضحة، يعني لا نحتاج مش لغز حتى نفكوها ونحلوا الشفرة بتاعها، موجهة لراشد الغنوشي باعتباره تجاوز صلاحياته كرئيس برلمان وتدخل في العلاقات الخارجية للدولة التونسية حينما تحدث هاتفيا مع فايز السراج، وذهب أيضا قبل مشى لتركيا وقابل أثناء يعني تشكيل الحكومة وقابل أردوغان. تعرفوا الخارجية التونسية ليست من مشمولات رئيس البرلمان وإنما من مشمولات رئيس الجمهورية. هو قيس سعيد كرئيس دولة بس عنده صلاحيتين في الوزارات، الخارجية والدفاع. انت تزيد تدخله في الخارجية يعني تزيد تقصله من صلاحيتين الباقية، لأن بقية الصلاحيات كما نعلم هي من مشمولات رئيس الحكومة. لكن لأنه حركة النهضة فشلت في تشكيل الحكومة الأولى مع السيد حبيب الجملي، فهذه الحكومة باقتراح الرئيس حكومة الياس فخفاق هي كما قلنا يعني نقطة حل وسط بين جميع الأطراف. لكن الإشكال وين؟ أنه حركة النهضة الآن هي في الحكومة وتقود الحكومة، عندها نصيب الأسد بالوزراء، وفي نفس الوقت في البرلمان متحالفة مع أحزاب المعارضة، متحالفة مع ائتلاف الكرامة، ومتحالفة مع قلب تونس الذي كان عدوا لدودا فأصبح حليفا موضوعيا بالنسبة لحركة النهضة. وعندنا خطاب الأستاذ راشد الغنوشي يقول فيه لن نتحالف أبدا مع قلب تونس، فيما بعد يقول لا يجب استثناء قلب تونس. إذن كانت أيضا حملة شرسة ضد الرئيس قيس سعيد، على الأقل عندنا 3 وجوه بارزة بالاسم، لأنها يعني برزت. بدأت بأبو يعرب المرزوقي الفيلسوف الذي شن حملة شرسة بمقالات نارية لا علاقة لها بالفلسفة والتفكير العلمي والنقد الابستمولوجي والمراجعة، ولكن نارية واتهامات حتى جوفاء، يعني قيس سعيد شيعي ويعمل لصالح إيران. طيب أنت ما قطري وسعودي تعمل لصالح الوهابية العالمية؟ خاطر عادة اللي يوزعوا الاتيكات واللي يهاجموا ويأخذوا شخصية ويحطوها على دولة هم أنفسهم متورطين، بما أنهم متورطين يعتقدوا أن العالم كلهم كيف متورط، مش ممكن إنسان يكون حر مستقل. خلصت حلقة على هذه المقالات النارية لأبو يعرب المرزوقي ضد قيس سعيد، وهي جزء كبير فيها في الواقع يدخل حتى في إطار الذاتي، الحسد، لماذا أنا أستاذ جامعي ولم أصل أبدا حتى وزير طمعته النهضة ولم يحصل حتى على رتبة وزير، فهمت الله، لماذا أخرج هكذا كما يقولوا المصريين من بلا حمص، ففيها رد فعل حتى الذاتي. الثانية من السيد فرجاني وهو قيادي من قيادات حركة النهضة، استمعت كاملا الخطاب كما قريت مقالات أبو يعرب مرزوقي، استمعت الخطاب والوسيلة الإعلامية التونسية، كان حادا في تصريحاته ضد الرئيس قيس سعيد. الثالث طبعا تعرفوه أصبح شهيرا، هو بتاع ائتلاف الكرامة سيف الدين مخلوف، والذي يعطي آخر أنظار لقيس سعيد رغم أنه قدم في حملة انتخابية رفع شعار قيس سعيد. هذا 3 علنيين، لكن أيضا ثم الحملات فيسبوكية المنظمة. لما تكون منظمة يسموها ذباب، هم يسموها ذباب أزرق. لما تكون عادية رأي عام، لكن إذا منظمة جهاز، يعني واحد يعلق يأخذ فلوس ويعلق يمينا ويسارا، نسب هذا، اشتم هذا، امدح هذا بمال، هو ذباب ليس برأي عام، ليس بحرية التعبير. ثم حملة شرسة وعنيفة ضد الرئيس قيس سعيد. طيب كيفاش
نجموا نخرجوا من هذه الأزمة بأقل الأضرار. أول شيء تذكر أول ما جيت تونس، نذكر في فيفري 2011 كانت في قناة نسمة حذرت من لبنانة تونس. سمعت لبنان تونس تولي كي لبنان أحزاب تشارك في الحكم في تونس لكن علاقاتها وتمويلاتها من الخارج. نحن نعرف لبنان حزب الله تمول في إيران، تيار المستقبل السعودية، الكتائب السعودية وعلاقة بفرنسا، يعني كل حزب مربوط بلا الخارج. حذرت من ذلك من تونس، لكن للأسف نسبة كبيرة من الأحزاب مربوطة بالخارج. محاور داخل، واحد في المحور الإماراتي السعودي، وواحد في المحور القطري التركي، واخر شد في فرنسا. يزال يعتقد أنها قوة عظمى وعظيمة في العالم، لا يعرف أن القوة الاقتصادية السابعة الآن، حتى الهند جوزتها، ولغة تاسعة كلغة. المهم للأسف الأحزاب الوطنية عددها قليل، والتوجه الوطني ضعيف أمام تغول الجماعات المرتبطة بالخارج. رئيس قيس سعيد لا تشبه شائبا، طالعوا هابطوا. السيد هذا معامل المحور القطري التركي أو المخرج فيه قطري التركي وإخوان مسلمين. أنا حتى من أيامات الحملة الانتخابية قبل الدورة الثانية في الانتخابات قلت راه الرجل لا علاقة له ولا بالإسلام السياسي ولا بحركة النهضة ولا بتنظيم العالم الإخوان المسلمين، لأنه أيضا شنوا عليه جماعات فرنسا حملة في هذا الاتجاه. قيس سعيد أراد أن يمارس صلاحياته الخارجية فعاد توازن السياسة التونسية. حدثت اتصالات مع الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، ويبدو أنه ثم زيارات قريبا متبادلة. أيضا استقبل وزير الخارجية الإماراتي في إطار سياسة التوازن، لأنه ما هي مصلحة تونس أن تدخل في المحور القطري التركي أو بالعكس، يعني ترتمي في حضار المحور السعودي الإماراتي. ما هي مصلحة تونس؟ مصلحة تونس هي في التوازن بين هذه المحاور، ثم في السيادة الوطنية والسياسة التي تعمل من أجل مصلحة تونس، تعمل من أجل مصلحة تونس. صحيح السعودية والإمارات لا يريدون، ما يحبوش النهضة، يحبوا يسقطوها بأي شكل، لكن الطريقة المصرية مستحيل تمشي في تونس لطبيعة الجيش التونسي وطبيعة التركيبة. ثم الديمقراطية بدأت تترسخ، يعني الآن ما ثمش. أنا عملت المجتهد الحلقة اللي فاتت وعلقت عليه أيضا، لأنه جهاز أمن مش يعمل الانقلاب، هذه مسائل انتهت. لكن في نفس الوقت، وهذا أهم جدا، حتى لا تدخل تونس في فوضى، أن والله يلا نعمل مظاهرات عارمة لإسقاط البرلمان خطأ فادح. يقول قيس سعيد دعوة للفوضى، وأنا أعتبرها دعوة إلى الفوضى. أنت اليوم انتخبت برلمان، فاش قام تسقطوا غدوة بالمظاهرات؟ خاطر ما عجبكش، في حين أنه البرلمان ينهي الولاية متاعه، ينهي ال4 سنين أعتقد مازالوا، ومن بعد تتعمل انتخابات جديدة. وأنا مع الالتزام الشديد بالتواريخ الانتخابية. اعتصام الرحيل ضد حكومة ترويكا كنت معه. علاش كنت معه؟ لأن ترويكا وعدت بالسنة على كلامهم، هم مسجل في التلفزيون، شراج الغنوش في قناة حنا بعد يقول عام فقط، ما نزيدوا حتى نهار ونخرج. ضربوا 3 سنين، لا ما لازم تخرج بالمظاهرات وبالضغط الشعبي. لكن الآن عندك فترة نيابية تنهيها. لا معنى لشيء أن ينزل ونسقط برلمان. ثم آلية لإسقاط أو لحل البرلمان، ثم آلية هي بين الرئاسة والبرلمان. إذا ما سحبت الثقة من حكومة السيد الياس فخفاخ مثلا، تسحب الثقة ربما النهضة، لأن النهضة يبدو مش راضي عليه. إذا تسحب الثقة فالرئيس الدولة يحق له حسب الدستور التونسي إما تكليف شخصية أخرى، محاولة لإيجاد توازن، أو حل البرلمان، يحق له ذلك. في حالات أخرى طبعا معاكسة ثم إمكانية لعزل الرئيس، لكن طبعا في حالات بعيدة ياسر من الخيانة العظمى وغيرها ليست واردة الآن المشكل هو في البرلمان. لكن تتظاهر من أجل حل البرلمان شيء لا معنى له، هو دعوة للفوضى. هذا الصندوق انتخبت صحيح، ثم الناس يقولوا كنا طرية في البرلمان، الناس شبه أمين، الناس نهار كنت تسب وتشتم وردت وسيرك عمار، هذا صحيح. لكن لأنها تجربة جنينية، وبرلمانات العالم الكل فيها ديما التجاوزات هذه للأسف، لكنها تجربة جديدة ونتحملها.
ثم تواريخ انتخابي، هذا برلمان انتخب، فانت مش تحله بمظاهره، ثم آلية دستورية لحل البرلمان. وانا الافضل بالنسبه لي لتونس ان والله تتواصل هذه الحكومه فخفاخ للاستقرار السياسي والبرلمان حتى الانتخابات التشريعيه القادمه، على الاقل بنفس الوزراء وبنفس الحكومه، على الاقل نستطيع ان نحاسبهم نجحوا وفشل، لانه تو لحد الان مش عارفين في تونس شكون نحاسبوا في النجاح او في الفشل. من 2011 في الاول البلاد بركه، 2014 2019 هذا تقول لك خاتيني النداء هو المسؤول، وبعد تحيا تونس. المهم النداء ومشتقاته هو المسؤول على الانحطاط الاجتماعي والاقتصادي وانهيار القدرة الشرائية وانهيار الطبقة المتوسطة. أنا خاتي لأنه ثانوية في الحكم، كنت مشاركة رمزية صحيح من 2014 2019. حتى الآن تقول لك أنا معي أحزاب أخرى، صحيح عندي نصيب الأسد، لكن حتى رئيس الحكومة ليس من نهضة وليس من اختيار رئيس الجمهورية. المشكل مش قادرين نحاسبوا حد. رئيس دولة مش صلاحياتي التشغيل والصحة والتعليم والنقل، مش صلاحياته صحيح في الدستور. فقاعد يوقع انحطاط اقتصادي واجتماعي ومش عارفين ايش كل سبب الفشل هذا بالتدقيق. لهذا خلي نوع استقرار سياسي تبقى الحكومة هذه والبرلمان هذا لآخر لحظة، إلا إذا حدث كما قلت يعني الآلية الميكانيزم هذه بين الرئاسة والبرلمان، لأنه كما قلنا أنه ينجم يحل البرلمان رئيس الدولة في حالة سحب الثقة من حكومة الياس فخفاخ. بعد نفكروا في طبيعة النظام السياسي، هل نبقى في النظام البرلماني المعدل أم نفكر في النظام الرئاسي المعدل؟ كل شيء مطروح، أهم مكسب هو الحرية والديمقراطية في تونس نحافظوا عليها في انتظار الرفاهية الاقتصادية، لأنه الديمقراطية المفروض أن تؤدي لماذا؟ للرفاهية الاقتصادية وللحوكمة، محاربة الفساد. ومحاربة الفساد سمعنا كثيرا من الطبول تقرع، لكن لم نرى وزراء يحاسبون، ما شفناش مدراء شركات عامين كبار. ما يتبدلت الحكومة على الأقل في فرنسا كي يمشي رئيس دولة وبيدو يتحاكم، يعني ساركوزي حاكموا فيه، جاك شيراك حاكموه، هولاند حاكموه، كل واحد يخرجوا له فضايح. فإحنا لحد الآن يعني ثم حديث نضالي على الفساد، لكن لم تفتح ملفات الفساد من القمة إلى القاعدة كما هو كان منتظر. التغيير في إطار الاستقرار وفي إطار الدستور ودون فوضى عارمة، والوطنية لسد التدخلات الخارجية، لأنه هذا ما تصورش يحبوا تونس فهمتنا الله ولا عشقا في تونس، وإنما هم حرب باردة يصفوا في حسابات بعضهم عن طريق تونسيين كما في ليبيا يتقاتلوا لصالح جهات أجنبية. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.